السلام عليكم خاوتي، هذا راكم تشوفوا فيه منتزه سي بدوي، دايرو منتزه في مدينة تقرت. ها منتزه كبير، دايرو اوتيل يبني فيه ومرسم، داير ولده هو اللي يخدم فيه. ها سي بدوي، سي بدوي عام نص مدينة تقرت كل ملكها، عنده l'usine تاع الطماطم والطماطم تاعو يروح للخارج. ها منتزه هذا السي بدوي، شوف ربي يبارك شحال طولو كاع من نهب تاع الشعب. ها بدوي ما يخلصش كاع، مازال في طريق الانجاز. ها سي بدوي، ها هذا بدوي، ها مازال راه يخدم بدوي. ها منتزه مدينة تقرت، وهو تقرت ما يعرفهاش اصلا، ما جاش هنا كل. ها يقولوا ينتمي لتقرت، هو ها مدينة تقرت كاع ملكها، نهب الشعب، دراهم الشعب. ها 15 كيلو ولا مانيش عارف شحال. هذه منتزه، اوتيل، مسبح، سي بدوي.